شو رايك نتصل بالمطار ونجيب رقم هشام؟ فكرة مش بطاله. جرب. انت معك رقم الشركة؟ اتصل بالاستعلامات.